البنات اللي بغات البشرة ديالها تولي كتحمق من هنا للعيد، دخل تفرج في الفيديو ودير الوصفة. ما يكونوش داك الخطوط تحت العينين، ما يكونوش تجاعيد حول العين، البشرة ديالك توحد، تولي واحد l'éclat، واحد ال brillant. اللي شافك غيقول لك تبارك الله ما شاء الله، زادك جمال في جمال. منين صمتي سيدنا رمضان؟ الحمد لله والشكر لله. البنات انا غنديرها اليوم وبغيت نشاركها معاكم، لكن غديروها كل ليلة، ما غتبقاوش تحكوا وجهكم بالكيس، الكيس ما تحاديوش به وجهكم. شي حبه صغيرة ما تبقيش تقبصيها بضفريك، الضفرير راهم مسمومين البنات. خلي وجهك بخاطرو، غسليه بالماء وسيري خليه بخاطرو باش الوجه كيزيد ينشط، الكره الدموية كدور وكيزيد الجمال ديالك كيبان. بيضة بلديه البنات، البيض البلدي اللي ما عندهاش البلدي دير عادي، دير غير رومي عادي. قطيره هانتوما، انا الليمونه راني طيرت ليها غير رويس، هانتوما غير رويس طيرت ليها، ماشي درتها كاملة. راه كاينه اللي وجهها حساس وكاينه اللي وجهها ما حساش، باش انا غندير لكم غير قطيره. قطيره راه صحاب التجميل راهم كيخدموا بالحامض البنات. والبيض البلدي البنات، البيض البلدي راه مهم للوجه، مهم للبشره، مهم للبشره بزاف البنات. انا مجرباه وجربوه حتى نتوما وغتجاوبوني. بلا ما نهرسها هنا، نهرسها هكا شوية، نوريكم شنو غديروا. راه البنات راه ما يمكنش ديريها ويكون عندك المشكل، راه الوجيه ديالكم غيولي كيلمع. ديروا البيض البنات، البيض ما ديروش هذاك المح، ديروا غير البيض. ضروري يهبط داك هادي بحال داك كتجي مجموعة، هذاك راه هو الفيتامين البنات. صافي الاحمر ها حنا رديناه لهنا، غنحتاجوه فاش ما بغيتي، ديريه لشعرك، ديريه لوجهك مع الحمص، المهم ما تلوحيش، دهني به خبيزات، ما تلوحيش. حنا غنديرو غير البيض البنات. صافي غتشدي فرشيطه وغتضربيه، ضربيه هكا. حتى كيولي بحال، حتى كيولي كريمة البنات، كتولي كريمة كيتكرمل. غتشدي شوف البنات قطيره قطيره ما تفوتوهاش، يدمع. ها نتوما شفتوا دميعه ما تفوتوهاش، بحال اللي كتقطري شي بوماده في عينيك. راها مهمة هذا، شتي هاد القطيره اللي درت راها تعادل حامضه كاملة، راه بلديه البنات، الحامض راه البلدي. صافي شفتوا كيتولي كتضربوه حتى كيولي بيض بحال الرغوه. كتشدو باش ما كتغسلوا وجهكم، كتغسلوا وجهكم وكدهنوه، كدهنوها البنات بهذا البيض ديال البيضة. كديروا دهنوه المرة الاولى وتخليوه ينشف شوية، ودهنوه المرة الثانية وتخليوه ينشف واحد 20 ثانية، وتغسلوه. غتغسلوه بالماء، الماء بارد، ما تغسلوه لا بصابونه ما تمسحوه. ضربوا وجهكم بالماء وسيري نعسي. هاد العملية هذه غديروها 2 المرات في النهار، اولا غديروها كل ليلة. مثلا الا درتيها جوج المرات في النهار كترتاحي، كتكوني تسالي شغلاتك كترتاحي، ديريها، غسلي وجهك وديريها، وفي الليل ديريها. ما عندكش الوقت في النهار، ديريها كل ليله، كل ليلة البنات، كل ليلة ديريها. تشوفي الوجيه ديالك كي غيولي وكي غيرجع، والوجيه ديالك كيولي كيبري. انا ان شاء الله اليوم غادي نديرها معاكم. ما شاء الله البشرة ديالي كتولي كتلمع كتلمع. اللي شافني كيقول لي: اختي، شمن بومادات دايرة لوجهك؟ انا راني ما دايرة لا بومادات لا حتى شي حاجه، هذا هو السر اللي كندير، صافي وجهي ديالي كيولي كيشخد. يلا البنات، الماسك هو هذا، ساهل وبسيط وزوين، وراه مهم البنات، راه مهم البنات. راه اي حاجة كديريها وكديريها نتيا ما معصباش وانتي ما مدورونجياش راها كتنفعك. يلا بسلامه عليكم وعواشركم مبروكه وبالصحيحه والسلامة والرزيق وباش ما كتمناو يا ربي.